قناة أم داليا للطبخ للأطباق المالحة والحلوة. ما تنسيش عزيزتي المشاهدة الاشتراك في القناة ووضع علامة لايك. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله اجمعين. من قناة ام داليا للطبخ جبت لكم اليوم الكسرة المحشيه. شنو هي المقادير تاعها؟ هما ديري زوج كيسان فرينه وكاس سميد رطب بهذا الكاس، انا عبرت بهذا الكاس. ديري نص كاس زيت، كاس وربع حليب دافي، واللي ما عندهاش الحليب السائل دير زوج ملاعق حليب غبرة، ودير كاس وربع نتاع ماء. هي كاس وربع على حساب الفرينة، الا كانت تشرب، الا كانت ما تشربش ديري كاس. هنايا درت ملعقة صغيرة نتاع خمارة نتاع خبز، هنايا زوج ملاعق صغار نتاع سكر، هنايا نص ملعقة من هذه بومبي ملح، ودرت ملعقة صغيرة خمرت كاطو الحلوى. وهنايا راح ندير ملعقة خل كبيرة، ملعقة خل كبيرة. اروحوا تشوفوا الكيفية. هنايا البنات نخلط هذاك السميد، كاس تاع سميد رطب مع 2 تاع فرينه، هنايا 2 ملاعق سكر، هنايا الخميره تاعنا، هنايا واش قلنا نخلطو كامل هنا واش مع بعض. خميرة الخبز، خميرة الحلويات، هنايا الملح. يعني ما عندهاش حليب غبرة تزيد تعجن بالحليب العادي. هنايا نخلطو كامل هنا باش تفردوهم. البنات جبت معايا الحليب الدافي هذاك تاعي، اللي ما يكفيهاش كاس تزيد ربع، اللي يكفيها كاس تحبس خلاص، معناها ما كان لها تزيد. حنا مش نحوسو عليها تكون مرخيه ياسر. حنا البنات خاصنا شوية حليب. البنات عفوا، هنا راني نسيت الزيت، نعاودو نكملوه معنا بقدامنا تحكم لنا العجينة. ها هي البنات عجناها، ما زدنا لها حتى حاجة. هذاك الحليب خليناه ربع، الربع تاع الكاس درنا منه تقريبا ملعقة، درت منه ملعقة فقط. البنات هنا خلوها تريح ونبداو بالحشو. البنات هنايا الحشو يجي اختياري. انا واش درت؟ درت حبه طماطيش صغيرة مش كبيرة بزاف، درت ملعقة طماطيش مصبره، درت حبه بصله كبيرة، حبه فلفل حلو، حبه فلفل حار، وثلاث ملاعق زيت، ونصف ملعقة ملح، وهذا الجبن للتزيين، رابيتو للتزيين. ها ديريه مع نطيب هذا الحشو تاعنا. هنا الحشو اختياري، تحبي ثاني ديري معاه الشحم، تحبي ديري معاه الشامبينيون، اي حاجة حبيتي ديريها ديريها. هنا الحشو راه اختياري، كيما المحاجب تقدري ديريها ثاني كيما المحاجب. تحبي ديري ثوم وبصل وطماطيش ثاني تقدري ديريها بالشحمه، الشحم هنا اختيارية. هنا واش تحبي ديري، thon ديري زيتون، thon ديري فرماج، جبن طري. انا فضلت هذايا. البنات نطيب معنا هذا الحشو هذه، نطيبه ونعاود نرجع معكم. سلام البنات، عاود رجعت معكم كي ريحت شوية. واش هنايا نحوهم هاك كيف كيف هاك. ها البنات خلوهم يريحوا هنايا بهذا في شوية، واحد 5 دقائق يريحوا، ونعاود نرجع معكم كي يطيب الحشو. البنات هنا نجيبوا الكريه تاعنا، نفتحوها مليح مليح، نفتحوها رقيقه بمعنى الكلمة، هكذا كي باش ما تقعدلكش عجينه في الوسط. هنا قلت لك تستعيني بالطحين بالفرينه. اسفه على الاصوات تاع الدراري الصغار برا. هنا بها فيها السميد، ما تخافيهاش تعود العجين لان السميد طياب يطيب، لكن ترقيها. نحشوها البنات اللي راح نديروها على شكل طاكوس. ما تخافوش راها رقيقه بزاف. هكذا كاين. بنات ها وين كيفاه جاو. انا درتهم من الجهة المخطه في الطاجين هذايا، درتهم في الجهة المخطه. هنا راني وقفتها هاك باه طيب في الحواشي في الاجناب في الجوانب. باه ما تقعد حتى جهة عجينه. دوك نوريها لكم في البنات، دوك نقدمها لكم في الصحن التقديم. هاي بعد ما طابت، هاي رقيقه، راهي ماهيش عجين بها رقيقه، طايبه هايلة. شوفوا البنات من الداخل روعه. هذه على شكل طاكوس، على شكل طاكوس. هذه هي البنات، هذه وصفتنا، واللي عجبتها ان شاء الله تجربها وتنجح معها، وان شاء الله الوصفة الجاية. وشكرا على المشتركات، على الدعم، على التعليقات الايجابية المحفزه. جدد اهلا بكم، ونقدم ربي يحفظكم ان شاء الله، يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله الوصفة الجاية.